حنا يلا وصلنا، حنا وصلنا. السلام عليكم، لاباس عليك؟ بخير؟ صحيحه؟ اما كتسمع كتغوت. يلا حنا يلا دخلنا هنا. الدار غزاله تبارك الله كبيرة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وبما ان المغرب جا هو الاول في الطبخ عالميا، وكان تقريبا احسن طبق يتقدم هو الرفيسه، فانا واحد الصديق ديالنا، واحد السيد مغربي، واحد برازيليه، ايوا ديك العائلة ديالهم طلبوا منه ياكلوا الرفيسه، بغا يذوقوا الرفيسه المغربية. هي ديك عملتها لهم ووجدتها. تقريبا انا ما كنتش حطيت الطياب والعجينه، لان كنت مؤخرا حاطه فيديو ديال الرفيسه، لكن جبت كلشي هنا للدار عندهم مجموع، جبت كلشي. دابا انا هنا كنسخن الرغيفه، كنبخرهم، كنسخنوا الماكلة والدجاج وكلشي، وغادي نبدا نحطوها. نتوما معايا دابا حتى اخر الفيديو ان شاء الله، ونتمنى يعجبكم. هنا كنسخنوا الرغيفه دابا، ها هي كتسخن، كتسخن نفورها، كنحطوها. Aqui tem galinha, tá esquentando. حنا حطينا تمايا الدجاج كيسخن، وهذه الكوزينة. رجل الماكينة، ايوا ها القصريه، ها هادشي كيسخن، ها هي المرقه وكلشي. وهنا الرغيفه سخنتها، خصنا كنتسناو غير الدجاج يسخن وان شاء الله ونحطو. يلا سي تيراسي. صافي هنا غادي نبدا نسقي، وداك المغربي نيت كيعاونني هنايا، وجبت معايا ال matériel كله تقريبا من الدار، جبت معايا القصريه وكلشي. انا جبت معايا حتى الكساكس باش نبخل الرغيفه وكلشي. عرفتو هما راه جينا معطلين، هما تسنى مساكن كيتغداو بكري وداروهم الجوع، عرفتو راه كلشي كيتسنى على برا. يلا لي. وهنا انا سقيت هاد القصريه دغيا، هزها بالزربه داها، بحيث ما بقاش حتى الوقت باش نصور، لان كنا تعطلنا عليهم بزاف، مزال كنا جاهم الجوع. وهنا انا كنصوب القصريه الثانيه، حيت انا درت جوج قصريات بحال قلتي لك جوج ربايع، ولكن هما النهاية كيتحطوا في طابله وحده، حيت هما ال système ديالهم ماشي بحال ديالنا. دابا ديال كنسقي فيها كنوجدها باش نعطيها لهم. ما الخنا راه بدا ما جيت ما شاء الله فين نكمل الثانية نهزها للطبله، كنلقاو بدا ضربوا نص ساعة ديال القصريه، وبصحتهم صراحة يستاهلوا. هاي القصريه الثانية كي وجدتها. Olá, boa tarde para vocês. Oi, Tudo bem? A gente já tá comendo. Não Tá come, muito tem bom. problema. Tá muito bom. Vai tirar sal da mesa, tá? A gente estragou. Não pode comer, não. Tem uma Depois a outra. gente te manda a foto que a gente tirou. Sim. Olha, A outra tá aqui. Vai. Pode pôr aqui. Vai pra lá, vai. Contrário, amor, não estou bem aqui. Lindo! Quer botar esse aí mais pra lá? Lisa, você هاي هذه الاخرى بداو كياكلوا فيها ها. Tá muito bom, obrigada. Muito bom mesmo. Maravilhoso. Diferente mesmo, Nico? Bem bom. Muito, eu adorei. Eu sou o Nico. هنا دايروا لنا الحلويات هنايا. Aquela coisa que dá diferença. هذا اللي بغى يمشي كياخذ وحيده. وهنا كنوصل لنهاية الفيديو، وكنقول لكم شكرا بزاف على حسن المشاهدة، وانتم كتشاهدوا ما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم وتعملوا واحد like واشتراك فضلا وليس امرا، وشكرا لكم بزاف، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.